انا بقول لك يا بقرة يا حيوانه، عم بتعلي صوتك بوجهي يا بقرة، لقلعتك بشعراتك حطي هون. انا بقول لك يا حيوانه، علي عم تعلي صوتك يا بقرة، انا بقول لك. روح يا شيخ حيوانه يا جار، روح طول بالك، صوتك طالع بالبنايه يا زلمة، روح طول بالك. بقرة يا اخي روح شوي. ما بيصير هيك، روح ما بيصير. لا دعوسه. لا يا اخي ما رح ندعوس حدا. يا مدام، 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 وين المدام؟ خلينا نصالحكم مع بعضكم. يا مدام تعال نصالحكم يا عمي، شو يا مدام؟ ما عندنا بوط النوم، البقرة. ما تقول لي مخبية بالحمام، زربتها بالحمام، عيب عليك يا زلمة، مرتك هيك. يا خيي ما انا بالحمام الحيواني، انا بقول لك. يا خيي محل ما تكون تكون، عيط لها، خلينا نصالحكم مع بعضكم، كسور الشر. يا مدام، يا مدام، إذا بتريد روح ندفع يا خيي. عيط لها وين ما كانت تكون، عيط لها. ما انا بالبيت. ما انا بالبيت؟ هلا من كل عالك انت وياه، مرتي بالبيت وانا بعيط عليها هيك؟ هيدي فشة خلق بس. يا بقرة يا حيواني لدعوسك. انا بقول لك شو بدي اعمل. امشي يا خيي، امشي. شو حيوان هي يعني؟ امشي يا بقرة. احسن ما فيش خلق فيه، امشي احسن ما فيش خلق فيه.